السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا آية إبراهيم. النهاردة إن شاء الله هنعمل الأسورة المربعة دي بالمفصلة واللوك بتاعها. البريسلت دي فيها خلاصة 6 سنين خبرة في المجال ده، فتابع معايا خطوة خطوة وهتلاقي مواقيت لكل مرحلة. يلا نبدأ. أول حاجة هرسم دايرة الاي دي 50 في 60 وهاخد منها اوفست 2.5. بعدين هرسم مربع على حدود الدايرة دي ونعمل فيلت كورنر علشان الزوايا. بعدين هعمل ريبيلد، بس واخدين بالكم الخط هيتغير، اليمين مش هيكون زي الشمال، فهعمل سبالت من النص. بعدين ميرور وجوين، بحيث ان انا لما ارص ستون في الجنب ده اعرف اوديها ميرور الناحية التانية. هنعمل اكسترود للمربع بعرض الاسورة اللي انا عايزاها، انا هعملها 15، واكسترود لدايرة الاي دي. هعمل بول للخط هنا علشان اعمل البوردر، وبعدين لف وناخده ميرور الناحية التانية. هعمل جوين بين التلاتة دول وبعدين فلت علشان تكون ناعمة اكتر. احنا كده بنينا سرافة الاسورة. تعالوا بقى نرص الستون عليها. هعمل سيرفس على الارض واطلعه 12 علشان دي تكون نهاية الستون. ناخد الانترسكشن بينهم، وبعدين انا دلوقتي هرص ستون في الجزء ده بس، فعلشان ما يبقاش الاوفست بتاع السماكة بتاعتي كبير هاخد الخط ده وهعمل له اوفست بوينت 2 وسبلت. كده الجزء ده هياخد اوفست 1 و2 عشان هرص عليه ستون، وباقي السرافس هتكون سمكتها اقل علشان هتكون دهب. هخليها بوينت 6 بس مش دلوقتي. هاخد الخطوط دي وهعمل تريم، بعدين سبلت للسيرفس وأوفست بوينت 5، بعدين اكستراكت كوبينو وجوين. تعالوا بقى نرص الستون. علشان الاسفيرة دي مربعة فانا ممكن ارص ربع واحد واكرره. هاخد ايزو كيرف في النص وهستخدم الراينو جولد تماتيك بافيه وهحط ستونة هنا في النص. بعدين هختار جيمس باي كيرف وارص باقي الخط. لحد ما يوصل للستونة اللي في النص بالمنظر ده. بعدين هستخدم برونكس انلاين وادوس شيفت واشد الكورة الصفرا دي. هشيل برونجي من دول لان انا هاخد كوبي ومش محتاجة البرونجين يبقوا معايا. بعدين هاخد صف الستون بالبرونجات وهدوس على سهم الجامبول ده زائد الت، كده هيعمل لي كوبي بالرقم اللي انا عايزاه. شايفين البرونج ده ماسك في الاسطوانة دي ودي لا، فانا هحركه لحد ما يبقى ماسك الاتنين بالظبط. ونكرر نفس الحكاية، دوس الت واكتب الرقم واعمل كوبي. هنا هحتاج برونج اصغر شوية فهستخدم دايناميك برونج
بالمنظر ده. بعدين نعمل ميرور هنا وهنا. هعمل سيلكت للستون كلها ونعمل لها الكترز بتاعتها من كتر ستوديو بالمنظر ده. تعالوا بقى نعمل جزء المفصلة واللوك. هاجي من الفرونت وهرسم دايرة واحد، وهاخد منها اوفست 1.5 واوفست تاني 1.5. شايفين الدايرة هنا قريبة قوي من نهاية البوردة، فانا هسيبها في المكان ده، مش لازم اوسطنها بالظبط في نص الشنك علشان تبقى الحركة افضل. اهم حاجة الدواير تكون برا البريسلت علشان اعرف اقطع فيها. هعمل لوفت بين كل دايرتين، واكسترود سيرفيس، ديليت يس، اي طول يعجبني. تعالوا بقى ننحت المفصلة بتاعتنا. انا هستخدم تولز واحدة في التنظيف وهي الواير كات. هاخد دايرة الاي دي، بعدين الاسطوانتين، بعدين انتر انتر، بس كده. نفس الحكاية من بره، هاخد خط مربع واير كات كده. هو هيقطع الجزء اللي انا عايزاه، اللي هو اعمل عليه سيلكت لون اصفر، يبقى كده هو هيدلته، فهدوس انفرت عشان يدلت الجزء التاني. علشان الجوانب اقطعها هعمل دوبليكيت هنا وسبلت علشان يرضى يقطع معايا. وميرور هختار الواير كات كده. القطع مش هينفع، لازم اغير الاتجاه، هغيره للاكس. انا نسيت جزء من الاسطوانة فهعيده تاني. ونفس الحكاية الناحية التانية. اما الزوايا دي هعمل لها فيلت واحد زي ما عملت فيلت للاسود. بس كده، احنا كده خلصنا النحت. فاضل لنا خطوة واحدة ونبقى خلصنا المفصلة. محتاجة ان انا اقسم الاسطوانة اللي جوه دي. هاخد الخطين دول واختار between two curves واكتب 2. كده المساحة اللي عندي اتقسمت ل3 اجزاء متساوية. هختار برضو واير كات، بس المرة دي انا عايزة ال3 اجزاء، مش عايزاهم يتدلتوا. فانا هختار من هنا keep all yes. وكده اتقسمت 3 اجزاء. هعمل سبلت ايزو كيرف للسيرفس، والتلات اجزاء دول هيكونوا مع بعض جروب النص اللي فوق، والاتنين دول مع بعض بالجزء اللي تحت. وبكده نكون خلصنا جزء المفصل.
هعمل تريم للبولدرات علشان الاسورة تتحرك. الخطوة دي مهمة، لو ما عملتهاش الاسورة هتطلع سوليد ومش هتتحرك خالص. هعمل جزء اللوك، هرسم خط بالعرض هنا بعرض الاسورة بتاعتي، ونعمل منه روتيت لحد ما نطلع 5 مربعات، او اعمل اوفست 5 وارسم خط من المربع الخامس للسنتر. هاخد دايرة الاي دي وهعمل منها اوفست 0.6 لجوه. هعمل بينهم لوفت واكسترود سيرفيس. تعالوا برضو ننحت اللوك بتاعنا. هستخدم برضو الواير كات. هغير الاتجاه المرة دي لي واي، وكيب اول هخليها نو، بس كده. ونفس الحكاية مع خط المربع، وهندوس invert علشان يشيل الجزء التاني. والجوانب هاخد الخطوط ميرور وواير كات ونغير الاتجاه. هنيجي من الفرونت وهعمل اوفست من الخط ده 1 واوفست تاني 2، ومن دايرة الاي دي لبره 0.6، وهعمل ترم للثلاث خطوط دول بحيث انه يديني شكل حرف اليو. وبعدين جوين واختار واير كات الخطوط. بعدين البلوك هنغير الاتجاه ونسحب لبره كده. كده احنا عملنا قطع حرف اليو في اللوك خلاص. هاخد البلوك ده لبره ونكمل نحت فيه. هعمل اكستراكت كوبي اس، وبعدين دبليكيت بوردر واوفست 0.8. انا عايزه افرغ المساحه دي كلها. هعمل سبيريت للسيرفس، وهاجي من تحت اعمل اكستراكت برضو واوفست للسيرفس 0.7، لان دي نهايه الحفر بتاعي. هاخد بس ايزو كيرف في الميد هنا، ومن تحت، علشان ده هيكون الدايركشن بتاع الاكسترود سيرفيس اللي انا هعمله، وده علشان الحفر يبقى في النص بالظبط بالمنظر ده. بعدين هعمل بوليان سبلت، ونعمل بوليان ديفرنس بين اللوك وبين الاكسترود سيرفيس. كده الجزء ده اتفرغ ومن تحت كمان مغلق، مفيهوش اي مشكله. تعالوا من تحت ونعمل اوفست من الخط الداخلي للوك ده 0.8، ومن الجوانب 0.8، وهاخد منه اوفست 0.8 ونعمل تريم وجوين. هستخدم الواير كات وافرغ الجزء ده. هعمل اكستراكت كوبي اس، وبعدين اوفست 1.8،
والجزء ده هيكون مع الجزء اللي تحت هيتلحم فيه اللسان بتاع القفل. هنيجي من الجنب ده وناخد ايزو كيرف في النص واوفست 0.5 يمين وشمال، ومن تحت هعمل اوفست 2 وبعدين تريم وجوين، وناخد الواير كات ونغير الاتجاه، بس لازم ناخد بالنا ان انا عايزة اقطع بس المسافة دي، فهخليه على قد كده بالظبط، مش هطوله للاخر عشان ما يقطعش باقي الاجزاء. هنيجي من الليفت وهرسم لاين بالطول جايد ليا بس، وهعمل كورة 2 ولاين في السنتر اعمله باي 0.7، ومن تحت هرسم دايرة 0.7 واوفست ولوفت، وبعدين اوفست بوث سايد 25 علشان كله يبقى 0.5، ونحطهم في نص اللوك من الفرونت. اهم حاجة حافظ ان الاتنين يكونوا تحت بعض بالظبط. هعمل ترم للسرافس وبكده نكون خلصنا اللوك. تعالوا نعمل اللسان علشان تتخيلوا اكتر الحركة. من الفرونت هاخد دايرة الاي دي وهعمل منها اوفست 1، وبعدين هرسم ارك هنا قرب نهاية اللوك، وهعمل سبلت من نهاية الارك لحد قبل منتصف الاسورة بشوية، والخط التاني هطوله شوية علشان العامل يقدر يقص فيه join، وبعدين وoffset 0.4. هعمل sweep 2 واكسترود سيرفس. فكده اللسان هيتلحم هنا بعد ما يتصب المعدن. او لو انت عايز تثبت اللسان في البريسلت هتعمل انترم للجزء ده. هنيجي من هنا واعمل دبليكيت للمستطيل ده واقفله سيرفس باستخدام باتش، ونعمل اوفست. وهنيجي من هنا وهرسم مربع واعمله فيلت كورنر، وهعمل برضو سيرفس باستخدام باتش.
وأوفست ونعمل فيلت للحواف. ايه لازمة الكورة بقى والاسطوانة اللي تحتها؟ بيركب فيها واير. تعالوا نشوف هيبقى شكله عامل ازاي. هرسم كيرف من فتحة الاسطوانة لحد الكورة، وبعدين بايب 0.5 وميرور. هنا اللاين مش مظبوط، فانا هعمل بروجكت تو سي بلان عشان اتاكد ان كله على خط واحد. ومكانها بيكون هنا. طبعا الواير واللسان مش شرط تعملهم، انتاج بيكون عندهم، انا عملتهم علشان تفهم تكنيك الحركة بيبقى عامل ازاي، ولو اتطلب منك تعرف تعمله. هخليهم في الهايت دلوقتي لحد ما نخلص باقي البريسلت. تعالوا نقفل الاسورة بقى. هعمل لوفت هنا. هحط الباترن باستخدام تولز اسمها سماش. هرسم باترن خلية نحل. هختار بوليجون 6 أضلاع وهحطه في الميد وروتيت. هاخد منه كوبي بحيث يبقى الفراغ ما بينهم 0.5. بعدين array بولر 6 ونعمل ميرور لغاية لما نبني الباترن بتاعتنا كلها. هاخد اوفست لجوه 0.5 علشان انا عايزة القطع ما يبقاش على الحرف بالظبط. هاخد الباترن دي كوبي كنترول سي قبل التقطيع علشان هحتاجها في الجزء اللي تحت. بدل ما اعمل تريم عادي الخط خط، في تولز هنا اسمها كيرف بوليان. هسحب لجوه كده وادوس انتر. بس كده. هحط الباترن على السيرفس باستخدام flow along surface. وبعدين نسبلت ونعمل نفس الخطوات في الجزء اللي تحت.
هعمل دول جوين وأوفست 0.6 ليهم كلهم. وهنا كمان هظهر جزء الستون وأعمل بوليان ديفرنس بس كده. الحركة هتكون ازاي؟ الواير هينزل كده وبعدين ده هيطلع فوق وينزل كليك كده. الاسورة بتاعتنا اتقفلت. بس كده. وبكده نكون خلصنا. الفترة الجاية ان شاء الله بناء على طلباتكم هتكون لعمل لوكات مختلفة. اعمل سبسكرايب عشان تقدر تتابعنا باستمرار، وكل سبت ان شاء الله هيكون في درس جديد. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير علشان الفايدة تعم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.